فارسنا الرابع في هذه الجلسة الكريمة لفتني في سيرته الذاتية بأنه طبعا هو أبو صالح أنيس أحمد لقمان، أخونا من الهند. ولكن ما لفتني أنه قد وضع ما بين قوسين في سيرته الذاتية واصفا نفسه بأنه من الغيورين على اللغة العربية الفصحى والمنادين بحرقة وإخلاص بحشد الطاقات وتكريس الجهود على كافة المستويات لأجل حمايتها من التلوث اللغوي على حد تعبيره كما ورد في سيرته التي بين يديه. أستاذنا الكريم لقمان مستشار تربوي ورئيس إدارة البحوث والترجمة بمؤسسة سدرة للدمج ذوي الإعاقة أصحاب الهمم. حصل على الشهادة العالمية في علوم العربية والشريعة الإسلامية من جامعة دار العلوم ندوة العلماء من الهند. حاصل على درع تكريمي من جمعية حماية اللغة العربية بمناسبة اليوم العالمي للغة العربية، قانوني وممثل عام لرئيس مجلس إدارة المدرسة، وبالإضافة إلى كونه مستشارا أكاديميا لعدة مؤسسات تعليمية وعضو في إدارات المدارس الخاصة الإنجليزية في أبو ظبي، وعضو في بعض لجان التحكيم المانحة للجوائز التقديرية كجائزة محمد بن راشد العالمية للغة العربية. أستاذ لقمان معي؟ تسمعني؟ نعم أسمعك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله يا دكتور، الله يعطيك الصحة والعافية إن شاء الله. أتمنى لك التوفيق إن شاء الله فيما ستطرحه في خلال الدقائق القادمة إن شاء الله. المجال لكم، الله يحفظك، تفضل. العرض واضح على الشاشة؟ أي نعم ظاهر على الشاشة، تفضل يا دكتور. اسمحوا لي كي يرتب. تفضل يا دكتور، واضح. نعم. طيب إذن أبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم. أصحاب المعالي والسعادة، الإخوة والأخوات، معلمي ومعلمات اللغة العربية الأفاضل ومحبيها والغيورين عليها والمتفانين في خدمتها في كل مكان، سواء كانوا من العالم الافتراضي أو الفضاء الافتراضي أو العالم الواقعي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل الخوض في تفاصيل العرض، أنا أريد أن نتفق على ما هو مفهوم التعليم عن بعد. هذا هو التعريف المتفق عليه عالميا في الوضع الراهن، واقتبست هذا التعريف من دليل اليونسكو الذي أصدره لصانع القرار وصانع السياسات في التعليم الأكاديمي والمهني والتقني بالتعاون مع مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية. هذا التعريف هو مفهوم التعليم عن بعد، هو عملية نقل المعرفة إلى المتعلم في موقع إقامته أو عمله بدلا من انتقال المعلم إلى المؤسسة التعليمية، وهو مبني على أساس إيصال المعرفة والمهارات والمواد التعليمية إلى المتعلم عبر وسائط وأساليب تقنية مختلفة، حيث يكون المتعلم بعيدا أو منفصلا عن المعلم أو القائم على العملية التعليمية، وتستخدم التكنولوجيا من أجل ملء الفجوة بين الطرفين بما يحاكي الاتصال الذي يحدث وجها لوجه. ولكن لي ملاحظة طريفة حول هذا المصطلح التعليم عن بعد، وهذه الملاحظة أمامكم: هل هي التعليم عن بعد أم التعليم عن قرب؟ نحن أمام ظاهرة التعليم عن بعد أم عن قرب؟ فهذه ملاحظة طريفة عن نسبية القرب والبعد، وتذكرت فور تلقي العنوان وعندما شاع هذا المصطلح عالميا بيت الحلاج، معروف هذا البيت: فما لي بعد بعد بعدك بعدما، أو فما لي بعد بعد بعدك بعدما، تيقنت أن القرب والبعد واحد. وهو يقول أنه وصل في حب الله مرحلة يتساوى فيها البعد والقرب، ليس زهدا فيه تعالى ولا استغناء عنه، بل لأن عظمة وقوة هذا الحب جعلته يسمو فوق كل الحدود الحسية. وفي نفس المعنى يقول آخر: إن حبا يغمر القلب سناء، لا اقتراب فيه أو بعد سواء. وعلق الناقد المعروف عبد الله عبد الجبار على انعدام الشعور بالمسافات
والأبعاد الزمانية والمكانية لدى المحبين يقول: الحب حضور دائم في القلب، لا يهمه بعد ولا قرب، لأنه يستمد إشعاعه وبريقه، أو بعبارة الدكتور محمد صافي المستغانمي: شعلته المشتعلة يستمدها ليس من اللقاء والوصال، بل من ذاته المشعة وجوهره الخالد. وكذلك نسبية القرب والبعد نحن نراها نلاحظها في التنزيل الحكيم في قوله تعالى: إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. ولذا من لا يؤمن بالآخرة يستبعدها قائلا: هيهات هيهات لما توعدون. أما الذي يؤمن بها فبالنسبة له هو قريبة يوم القيامة، قريب الوقوع، كقرب السبابة من الوسطى، بعثت أنا والساعة كهاتين. فأردت فقط من هذه الملاحظة الطريفة أن أركز على نقطة مهمة، أنه ربما هذا التعليم عن بعد قد يكون بمعنى آخر هو التعليم عن قرب، لأن التقنيات الإلكترونية الرقمية الحديثة جعلت تجربة الحب الصوفي هذه التي ذكرها الحلاج شيئا ملموسا يجربه كل إنسان اليوم. أنا من أبو ظبي الآن متواصل مع، كما تفضل الدكتور رئيس الجلسة، مع 40 أو 50 ألف شخص. أليس هذا هو قرب من نوع جديد؟ وكل إنسان يجرب هذا في فضاء العالم الافتراضي، وبناء عليه يجوز أن ننظر إلى التعليم والتعلم عن بعد على أنه تعليم وتعلم عن قرب أيضا. فالطالب قديما كان يخرج بحثا عن معلم أو شيخ أو معهد أو مدرسة ليتعلم منه، كما كان المعلم يسافر ويتنقل في البلاد لينشر ما عنده من علم. وأما الآن فقد أزاحت التقنية كل الحواجز المادية وألغت الحدود الجغرافية، بحيث تصل المعرفة والمواد التعليمية على اختلاف أنواعها إلى الطالب أيا كان وأينما كان. وذلك على اختلاف المثل الهندي القائل: الظمآن يذهب إلى البئر. فانعكس الأمر الآن، وهو تأتي البئر إلى الظمآن. طيب، وبعد هذه اللفتة أو الملاحظة الطريفة نلقي نظرة سريعة في ممارسات التعليم عن بعد في الماضي والحاضر. بالنسبة لي ليس التعليم عن بعد ظاهرة حديثة، هي ظاهرة قديمة منذ أن بدأ الإنسان يتعلم، ولكن بشكل مختلف، وكانت ممارسات مختلفة. في البداية كان السفر أو إيفاد شخص ما بالإنابة عن شخص أو ابتعاث الشخص إلى حيث يتعلم، سواء على يد شيخ من شيوخ العلم أو الحديث أو الدين أو الفلسفة. وإلى ذلك أشار القرآن الكريم: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. هذا شكل من أشكال التعليم عن بعد قديما. وعلى هذا الأساس وربما كان ذلك لا بد من الحصول على العلم دون السفر ومتاعبه وتحمل مشاقه. لم يكن بالإمكان لأحد أن يحصل على أي شيء من المعرفة أو المهارة. ولذلك شاع القول: لا ينال العلم براحة الجسد. وقيل لمن تثاقل عن السفر: دع المعالي لا ترحل لبغيتها، واقعد فإنك أنت الطاعم الكاسي. ثم جاء عصر التعليم أو ممارسة التعليم بالمراسلات، وهذا قبل النظام البريدي الحديث، وذلك ما كان يعرف في الاصطلاح الشرعي نظام الاستفتاء والإفتاء. عندنا في المكتبة العربية تراث غني في المكتبة الإسلامية، مجلدات ضخمة تحوي رسائل من المستفتين وردود عليها من المفتين. هذا نوع من التعليم عن بعد في العصر الحديث. وكذلك كانت رسائل يتم تبادلها بين الشعراء والأدباء، سواء للاستفسار أو الاستيضاح أو الاستشارة أو التصليح والاستصلاح. بدأ التعليم عن بعد بنظام المراسلات في العالم الحديث، على ما يقال حسب المؤرخين لهذه الظاهرة، من عام 1729 على يد كاليب فيكبس، الذي كان يقدم دروسا أسبوعية عن طريق صحيفة بوسطن جازيت.
وذلك ردا على رسائل ترده من طلاب من شتى الأماكن النائية. ثم بدأت جامعة بنسلفانيا استخدام الراديو والإذاعة لهذا الغرض، للتعليم عن بعد، عام 1922 في تقديم بعض المقررات الدراسية. ثم أطلقت جامعة ستانفورد مبادرة أخرى للتعليم عن بعد وهي عبر التلفاز عام 1968 وفي عام 1982 دخل الكمبيوتر مجال التعليم، وخلال عقد من الزمان أي حتى عام 1992 انتشرت الشبكة العنكبوتية العالمية الإنترنت، وهنا كانت ثورة التعليم عن بعد. وفي بضع سنوات ظهرت أنظمة إدارة التعلم Learning Management Systems، والتي أسفرت عن تدشين ما سمي لاحقا التعليم المفتوح والتعليم أونلاين والتعليم بلا حدود والمنصات الإلكترونية والتطبيقات الرقمية لما نطلق عليها الآن منصات التعليم عن بعد. الواقع والمتطلبات، هذا كان عن التعليم البعد وبعض أشكاله قديما وحديثا. أما الواقع والمتطلبات، الواقع الأخير، المشهد الأخير الذي ظهر بعد جائحة كورونا نتج عنه، هذا هو الواقع، أنه بسبب منذ مارس تقريبا، بداية مارس، اضطرت الجائحة أو سببت ما سمي بالإنجليزية education disruption، وهو الاضطراب للمنظومات في المنظومات التعليمية لم يسبق له مثيل على مدار التاريخ. وتأثر بهذا الاضطراب 1,600,000,000 طالب في 190 دولة عبر القارات، وأدى ذلك إلى إغلاق، ذلك نتيجة إغلاق المدارس ومساحات التعلم والتعليم والجامعات. وتعرضت نسبة 99% من المتعلمين في الدول ذات الدخل الأدنى من المتوسط لانعكاس أسوأ. ومع هذه إحصائيات يمكنكم الاطلاع على تفاصيلها لاحقا، ولكن أمر مرورا سريعا بالحلول التقنية، أن هذه هي أعتقد ما... عفوا دكتور لقمان. نعم. عفوا ترى يعني بقي أمامك 5 دقائق فقط لكي... طيب باختصار، هذه إذن أنتقل، هذه اللي هي الإحصائيات أمامكم، وهذه التقارير أشير إليها إشارة سريعة. التعليم عن بعد في العالم العربي، التعليم عن بعد مفهومه وأدواته واستراتيجياته، يمكن للحضور الاطلاع عليها. ودولة الإمارات كانت رائدة في هذا المجال وسباقة، لأن دولة الإمارات استشرفت مثل هذا التحول نحو التعليم الإلكتروني وعن بعد، فأطلقت في عام 2012 منصة التعلم الذكي، يمكنكم الاطلاع على ذلك كذلك. في الفقرة الأخيرة أتحدث عن الآفاق. بالنسبة لهذا العصر، على العصر الرقمي، هو العصر الذهبي للغة العربية لأجل أنسنة وعولمة العربية لغة وفكرا وثقافة. ففي هذه الدقائق الأخيرة أنا أسلط الضوء على هذا، أن اللغة العربية عالميا الآن هي تعتبر من أكثر اللغات إقبالا على تعليمها وتعلمها حتى من غير العرب، من غير الناطقين بها. هناك 14 لغة عالميا تعتبر لغات الاحتياج الحرج. اللغة العربية تتصدر الأولى على رأس القائمة هذه. واللغة العربية تستخدم على الإنترنت، هي تعتبر الرابعة حاليا خلال هذا العام والمحتوى، وهذا دليل على أن هناك تقدم ملموس. ولكن ما أريد أن ألفت الانتباه إليه أو أركز الاهتمام عليه هو هذا. انطلاقا من شعار هذا المؤتمر الدولي أو الدولي، كلاهما صحيح عندي، الاستثنائي، بالعربية نبدع. وأهم ما يجب التركيز عليه في نظري وحشد الطاقات والجهود هو صناعة المحتوى ذي الأبعاد والمضامين الفكرية والثقافية العالمية والإنسانية. أنا لا يقلقني أمر اقتناع أو حتى تعلم استخدام التقنيات والبرامج والتطبيقات الرقمية الحديثة، لأن الكل حتى الأطفال يعرفونها الآن. هي فرضت نفسها فرضا ليس على قطاع التعليم وحده، وإنما على كل قطاعات النشاط والتعامل البشري بما فيها التجارة والاقتصاد، إلى محافل السياسة والدبلوماسية، وحتى في طلبات الطعام من المطاعم والسلع الاستهلاكية من البقالات.
فنحن لا نحتاج إلى إنتاج أو اختراع هذه الوسائط التقنية للتواصل والتفاعل بقدر ما نحتاج إلى صناعة المحتوى التعليمي الراقي بمضامين فكرية وحضارية مبدعة ومبتكرة ومتنوعة تلبي احتياجات المتعلم الفردية من جهة، وتتلائم مع رؤى وتطلعات المجتمع المحلي من جهة ثانية، وتواكب التوجه العالمي نحو التعددية الثقافية والتعايش السلمي والتسامح والوئام والمؤاخاة بين سكان المعمورة بأكملها من جهة ثالثة. ومثالا على ذلك أريد تقديم اللغة العربية كلغة عالمية إنسانية وليست لغة قوم بعينه ولا لغة أمة بعينها. ودليل ذلك مثلا أهلا وسهلا ومرحبا هي الكلمة الترحيبية هي تعبر عن روح اللغة العربية، هي لغة الألفة والمودة والمؤانسة والإخاء بلا شروط. وكذلك ما أدخل عليها الإسلام هي التحية الإسلامية السلام عليكم، تؤكد أن اللغة العربية والثقافة العربية هي ثقافة إفشاء السلام وحب الخير للغير والإيجابية التي ترى حتى الملدوغ سليما، يسمى الملدوغ سليما. هذه النظرة الإيجابية في الثقافة العربية والثقافة الإسلامية. وربما لأجل هذا نحن نحتاج في هذا الفضاء المفتوح أن نستبدل الآن نشيد بعض الأطفال الذي سمعتها في القرن العشرين، هذا النشيد هلموا نقاتل فإن القتال سبيل الرشاد. أنا أقترح أن يستبدل هذا بنشيد آخر، هلموا نسالم هلموا نسالم فإن السلام سبيل الرشاد. فالمهم ليست هي التطبيقات أو التقنيات الإلكترونية، بل من يستخدمها. المعلم العربي يجب أن يكون متضلعا من ثقافة العصر كي يجعل اللغة العربية وعاء لهذه الثقافة العربية الإسلامية العالمية معا، وينطبق عليها ما قاله المتنبي عن الخيل والقنا، وما تنفع الخيل الكرام ولا القنا إذا لم يكن فوق الكرام كرام. عن هذه دقيقة واحدة يا دكتور. آخر شريحة. عن هذه المضامين الثقافية الفردية والمحلية والعالمية التي تغذي وتنمي ذكاءات وكفاءات متعددة مرتبطة بسياقات فردية ووطنية وعالمية. هناك مصطلح يسمى SMI وهو Contextualized Multiple Intelligence، وبناء عليه طرح هذا النموذج للبيداغوجية الرابعة. نحن في عالم الثورة الرابعة، الثورة الصناعية الرابعة، وهذا يتزامن معها بروز هذا المصطلح وهذه الدراسة عن البيداغوجي الرابع فاصلة صفر، وهي تشمل كل الجوانب التي تكون كل مكونات المجتمع المعاصر والإنسان المعاصر. فيه الجانب التقني، فيه الجانب العاطفي والاجتماعي والثقافي والتعددي والسياسي والدبلوماسي، لأنه في فضاء مفتوح ولا يمكن قولبته. نعم. وهذا هو، لا انتهت الشريحة، هذه الشريحة الأخيرة في هذا النموذج للبيداغوجية الرابعة. فيه ترون أن الذكاء الاصطناعي أيضا مقوم من مقومات البيداغوجية. هناك ذكاء اقتصادي، ذكاء تقني، ذكاء إبداعي، ذكاء اجتماعي، ذكاء ثقافي، وذكاء سياسي، وكله يتمحور حول ذكاء التعلم. واقترحت هذا، عرضت كل هذا لكي أثير، ليس أجيب عن التساؤلات وإنما أثير التساؤلات كي تناقش وتطرح في الجلسات القادمة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وشكرا جزيلا على حسن استماعكم. شكرا جزيلا، يعطيك العافية دكتور. التعليم عن بعد في ورقة الدكتور لقمان، وأيضا يعني في رأيه وفي هذه الورقة الظريفة قد يكون ليس تعليما عن بعد وإنما هو تعليم عن قرب. ربما القضية في نهاية الأمر هي مدى حبك